الصلاة الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا فردا صمدا حيا قيوما دائما سرمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وأشهد أن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب حجة الله وأشهد أن فاطمة الزهراء هي الصديقة الكبرى وأشهد أن حسن بن علي حجة الله وأشهد أن حسين بن علي حجة الله وأشهد أن زين العابدين علي بن الحسين حجة الله وأشهد أن باقر علم الأولين والآخرين محمد بن علي حجة الله وأشهد أن قرآن نوفك جعفر بن محمد الصادق حجة الله وأشهد أن باب الحوائج موسى بن جعفر حجة الله وأشهد أن الإمام الرؤوف علي بن موسى الرضا حجة الله وأشهد أن تقي الجبار محمد بن علي حجة الله وأشهد أن علي بن محمد الحادي حجة الله وأشهد أن حسن بن علي العسكري حجة الله وأشهد أن حجة بن الحسن المهدي حجة الله الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن عمتك نزل بك وأنت خير منزول به اللهم إنه كان مادحا لآل محمد عليهم السلام اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له اللهم اجعله عندك في أعداء الدين واخلفه أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر رحم الله من يقرأ الفاتحة ربنا